بسم الله. نعم. بعض اخواننا الدعاء يقول انا ارفض ان اقول انا سلفي خشيه ما اقع يعني من الرجال والناس تنظر الي بنظره حسيه، هل هذا الكلام ام علي ان يبين للناس؟ هو هذا الاخير. انا اريد لكم الان مناقشه جرت بيني وبين احد الكتاب الاسلاميين الذين هم معنا على الكتاب والسنة. المناقشة جرت كالتالي، وأرجو لإخواننا طلاب العلم أن يحفظوا هذه المناقشة لأنها في ثمرتها مهمة جدا. قلت له: إذا سألك سائل ما مذهبك ما هو جوابك؟ قال: مسلم. قلت: هذا الجواب خطأ. قال: لما؟ قلت له: لو سألك سائل ما دينك ماذا تقول؟ قال: مسلم. أنا ما سألتك ما دينك، أنا سألتك ما مذهبك. هذا أولا. وثانيا، أنت تعلم أن في الأرض الإسلامية اليوم مذاهب كثيرة وكثيرة جدا. أنت معنا في الحكم على بعضها بأنها ليست من الإسلام بسبيل إطلاقا، كالدروز مثلا والإسماعيليين والعلويين ونحوهم. مع ذلك هم يقولون نحن مسلمون. وهناك طوائف أخرى قد لا نقول إنها كتلك الطوائف الأولى إنها خرجت من الإسلام، وإنما لا شك أنها تكون من الطوائف الضالة التي خرجت في كثير عن الكتاب والسنة، مثلا كالمعتزلة والخوارج والمرجئة والجبرية ونحو ذلك. ايش رأيك؟ هذا موجود عندك اليوم ولا لا؟ قال: نعم. قلت: فإذا سألنا شخصا من هؤلاء الأشخاص ما مذهبك، سيقول قولك متحفظا: مسلم. في الجواب: أنا مذهبي الكتاب والسنة. قلت: أيضا هذا الجواب لا يكفي. قال: لما؟ قلت: لأن من ذكرناهم أنهم يعني يقولون عن أنفسهم أنهم مسلمون، أيضا لا أحد منهم يقول أنا لست على الكتاب والسنة. كل واحد يقول، فلا بد من ضميمة أخرى. شو رأيك؟ هل يجوز نحن اليوم الذين نعتمد على الكتاب والسنة أن نفهم الكتاب والسنة فهما جديدا، أم لا بد أن نلتزم في فهمهما ما كان عليه السلف الصالح؟ قال: لا بد من ذلك. قلت: هل أنت تعتقد أن أصحاب المذاهب الأخرى من كان خارج عن الإسلام ويدعي الإسلام، ومن كان لا يزال في دائرة الإسلام لكنه ضل عن بعض أحكامه، هل تعتقد أنهم يقولون معك ومعي أنا نحن على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح؟ قال: لا، ما يشتركون معنا. قلت: إذن أنت الحرير. قلت: لا يوجد كلمة واحدة في اللغة العربية تجمع لنا إشارة إلى هذه الكلمات كلها: مسلم على الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح. ما في كلمة تغنينا عن هذه الكلمات كلها. فهي مثلا أنا سلفي. قال: هو كذلك، وأسقط في يده. هذا هو الجواب. فإذا أحد أنكر عليك لا تقل سلفي، قل له أنت قبل هذا الكلام اللي ذكرناه وأنت ماذا؟ سيقول لك مسلم، وامشي بقى في القضية.
يقول هكذا. لكل سؤال جواب.